مشروعنا اليوم هو مشروع تقسيم 360 في اسطنبول. المشروع بيحوي على 4 أبعاد مهمة. البعد الأول هو بعد الموقع، تقسيم اللي كلنا عارفينها، وألحقنا بالاسم 360 اللي جاي من 360 درجة، الدائرة اللي بتجي 360 درجة ومركزها بيجي بالمنتصف، يعني مشروعنا في منتصف الدائرة ومنتصف اسطنبول. البعد الثاني هو بعد متعلق بأسلوب الحياة. المشروع آخذ طابع الأزقة الضيقة اللي فيها محلات تجارية، فيها الكافيهات والمحلات التجارية ذات الماركة المشهورة، والبعد المتعلق بالذكريات القديمة. البعد الثالث هو بعد تاريخي، الموقع بحد ذاته هو موقع تاريخي، والمباني هي مباني تاريخية تم ترميمها حاليا. البعد الرابع والأخير هو بعد استثماري، استثمار في مركز المدينة. استثمار في مركز المدينة دائما هو استثمار رابح على المدى الطويل، لأن مراكز المدن بيجيها قفزات في الأسعار كل فترة. خلونا نشوف المشروع سوا وتعطونا رأيكم فيه. مشروع تقسيم 360 هو مشروع مميز بواجهاته الأثرية والمباني الأثرية اللي عم بيكون أعمارها بين 150 إلى 200 سنة. في عنا عمليات ترميم قائمة حاليا، وعمليات ترميم تمت، وعمليات ترميم مستمرة. المشروع مؤلف من 917 وحدة سكنية ومكاتب تجارية. المكاتب هن هدول بلوكين حاليا تسلموا، وعدد المكاتب المتوفر هو 176 مكتب، هدول مباعات بشكل كامل. في عنا هون فندق عبارة عن فندق 5 نجوم، رح يتم تسليمه خلال 2 إلى 3 سنوات، رح يكون يعني أحد الماركات المشهورة. في عنا هون ريزيدنس بلوكين، عبارة عن بلوكين تسليمهم خلال شهر 9 وشهر 10. فيه مجموعة من الوحدات السكنية ممكن إنه نستخدمها حتى في التأجير السياحي. المشروع بصراحة هو مشروع ضخم جدا، في عنا العديد من البلوكات وقطع المباني الموجودة بالمشروع. هذا البلوك بشكل كامل الآن مفتوح للبيع وتسليمه خلال 1.5 سنة من الآن. وفي عنا أيضا مجموعة من البلوكات الأخرى. تسليم المشروع بشكل كامل عم بيكون خلال 5 سنوات. ليش هالمدة الطويلة؟ لأن نحن في عنا عمليات ترميم قائمة ومستمرة، وعمليات ترميم تختلف عن عمليات البناء العادية. طول الواجهة الرئيسية للمشروع جاي تقريبا بطول 220 متر. في عنا أيضا يعني مواقف سيارات تحت الأرض بعدد كتير كبير، حوالي 1000 موقف ل1000 سيارة. في عنا أيضا محلات تجارية منتشرة تحت المباني بشكل شوارع لطيفة وتشطيبات بالحجر الجميل. وهي المحلات رح تكون مؤجرة وتحت كنترول إدارة المشروع، يعني ما رح يكون في غير الماركات المشهورة والماركات العالمية الممكن نلاقيها باستنيا ونشاط ناشئة وهي الأماكن في اسطنبول. نحن الآن بأحد شوارع المشروع في الجزء السكني. ملاحظين الشارع على الطرفين فيه مباني أثرية، بعضها الذي تم ترميمه وبعضها تم إعادة بنائه حسب وضعها. في عنا أرضية حجرية مكسية بالحجر بالكامل، وخلفي على اليسار في عنا بناء أثري أيضا يتم ترميمه يتم تحويله إلى فندق. نحن الآن رح نشوف شقة نموذجية بالمشروع، غرفة وصالة، مساحتها 84 متر، مساحتها الصافية تقريبا 58 متر. هي شقة نموذجية لسه ما فرشتها شركة الإنشاء، لكن عملت الديكورات تبعها. ملاحظين إنه الصالون كتير واسع، مساحته جميلة تقريبا 35 متر مع المطبخ، وحتى إمكانية على فكرة تسكير المطبخ بالديكور واردة، فممكن إنك أنت تعمل المطبخ مسكر بالنسبة للصالة. الديكورات اللي شايفينها على الجدران لا تسلم، لكن هي نموذج. غرفة النوم مساحتها تقريبا 16 متر، مساحتها واسعة كمان بالنسبة لشقة غرفة وصالة. طبعا حاملين هن ديكورات حلوة جميلة مع وراء الجدران، هذا كله لا يسلم. وبحب أذكر إنه التدفئة والتكييف مركزي بالنسبة للشقق المتوفرة بالمشروع. هي الحمام مساحتها تقريبا 3.3 متر مربع.
أنيق وشيك، ومختارين ألوان كتير حلوة مع الأرضيات بتتناسب. طبعا المطبخ إذا بدنا نشوفه فيه عنا السخان وعنا الفرن ماركة سيمنز، وعنا أيضا شافة الروائح اللي هو مخبى داخل الخزانة بطريقة ديكورية جميلة. وطبعا في عنا أيضا غسالة الصحون أيضا تسلم، وهي ماركة سيمنز. بحب أذكر إنه هي شقة نموذجية، ولكن بنفس الوقت هي شقة حقيقية ضمن المشروع، لذلك التشطيبات اللي شايفينها هي تشطيبات حقيقية، وكل الشبابيك وكل الأمور الموجودة في الشقة هي حقيقية. ممكن الآن نشوف شقة ما فيها ديكور مشان نشوف كيف التسليم بالضبط رح يكون لشقق المشروع. تفضلوا. هاي شقة غرفة وصالة اللي حكيت لكم عنها، تشطيباتها بهذا الشكل وبهذا الشكل تسلم. نموذجها شوي مختلف، جاي على زاوية وفيها تكسيرات في الجدران. طبعا ما في تغييرات جوهرية بشقق المشروع، لأن المشروع هو بمعظمه يعني مباني أثرية، فبالتالي التغييرات هي فقط تحسينات بالتشطيبات الداخلية وبعض التغييرات غير الجوهرية بالنسبة للمواد المستخدمة. يعني مثلا إذا بدنا نشوف المطبخ كلاسيكي بصراحة، هو المطبخ تسكيره بهذا الشكل اوتو ستوب. المجلى عنا او المغسل مستورد خصيصا من المانيا للمشروع. وفي عنا هاي المصطبه اللي للمطبخ ايضا كمان ماركه جدا مميزه، ماركه تركيه والوانها كثير جميله. بالنسبه لموضوع العزل يعني في كثير تفاصيل مهمه، وهون يعني في كاوتشوك وفي يعني تشطيبات وتفاصيل معينه بتمنع الصوت، كمان ايضا بتعزل الحراره والرطوبه والى اخره. ايضا غرفه النوم بهذا الشكل، كمان نفس الشقه السابقه تقريبا 15 او 16 متر. الحمام ايضا مساحتها تقريبا 3 متر مربع. الارضيه والجدران مستخدمين سيراميك نوعيات جيده جدا. طبعا يعني المشروع فيه عدد كبير من النماذج بالنسبه لغرفه وصاله وغرفتين وصاله وثلاثه وصاله واربعه وصاله وخمسه وصاله. المشروع تسليمه قريب بالنسبة للمرحلة الأولى. هذا كل شيء بالنسبة للشقق النموذجية والشقق المكتملة في المشروع. خلينا نشوف أيضا المكاتب. نحن الآن بالقسم المخصص للمكاتب بالمشروع. طبعا مثل ما تكونوا ملاحظين خالص تقريبا هذا القسم. على اليمين وعلى اليسار بنائين مكسيين مجهزين، مكسية بالحجر بالكامل، كتير جميلين صراحة. حتى في عنا إنارة في الأرض، هدول العمودين اللي جايين في النص يعني ضايفين رونق كتير حلو. المكاتب مدخلها كتير فخم. طبعا منطقة مثل منطقة تقسيم، وجود مكتب فيها لأي شخص هو شغل كتير إيجابية وإضافة كتير كبيرة لشركتك، خصوصا إذا كانت شركة مؤسساتية. شفنا المشروع بشكل كامل، تفاصيله، الإنشاءات، الترميم والماكيت والشقق اللي رح تتسلم قريبا. المشروع حاصل على جوائز عالمية وبشراكة مع بلدية بيوغلو. والمشروع هو مهم جدا للاستثمار بسبب 4 ميزات أساسية حكيناها في البداية، اللي هي الموقع، أسلوب الحياة، الأصالة، والاستثمار في مركز المدينة. نشوفكم على خير. امتلاك العقارية، مستشار العقار في تركيا.